السلام عليكم الخوت، لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. والناس اللي كيسولوا على La Belle ديال Jean Paul Gaultier، مرحبا بكم. Joy Dior، هادشي راه كلشي مطلوب 100%. Shalimar، شحال من واحد تيسول عليها. Love with You واعره. Tweel ديال Hermès Amarige. ديما كنحاولوا نجيبوا لكم الجديد ونجيبوا لكم الحاجة اللي مشتاقين تشوفوها. La petite robe noire، La Belle تكلمت لكم عليها. La Vie est Belle كاينه. اولمبيا، شحال من واحد تيسول على اولمبيا ديال Paco Rabanne. راه ما نعاودش لكم على البارفان كي داير، شي حاجة top واعرة بزاف بزاف. والثمن اللي كنقول لكم عليه راه داكشي خطير بزاف. راه ما تصوروش بارفان كيدير 30 درهم وقريب شبيه l'original، راه ما تصوروش داكشي. الله اكبر. هادي Black Opium Intense. Addict غنية عن التعريف ديال Dior. Gucci Flora. Tresor and Love. Delina La Rose. Delina Exclusif. Musc Noir. Coco Mademoiselle. سمحوا لنا على التصوير هذا، ولكن كنحاولوا نقربوكم الجديد اللي عندنا والقديم حتى هو نقربوك باش تعرفوا شنو كاين في المحل عندنا. Zara Worship. Chance ديال Chanel. Elie Saab. Le Parfum Royal. J'adore Infinite. هادو راه كلهم الهبال ديال les parfums، وحده كتنسيك في وحده. انا اللي ننصحكم جربوهم كاملين، راه الثمن ديالهم راه شي حاجة واعرة بزاف. وديما كنقول لكم البارفان راه كيبدا من 30 درهم و 40 درهم. القرعة فيها 30 مليلتر ب 40 درهم، والقرعه الصغيرة فيها 20 مليلتر كتبقى دائما 30 درهم. والثمن ديال الجمله، الناس اللي بغاو الجملة بغاو يديروا التجاره، les parfums زيادة راه كيشجعهم على التجاره. بحال دابا هذه قرعه فيها 30 مليلتر بالجملة كنبيعوها ب 30 درهم، كنحيد لكم 10 دراهم ديال الربح ديالكم. الله يسهل عليكم والله يعاونكم. وهذه ب 20 درهم فيها 20 مليلتر. ما نعاودش لكم على Chance كي دايرة هاك. هذه هديه مني ليكم، بصحتكم، شي حاجة top واعرة. شانيل 5 غنية عن التعريف بالنسبة للناس اللي تيعرفوها راه تيحماقوا عليها، وشي وحدين ما نصحهمش بها، مجهده شوية صراحة. Very Good Girl، Good Girl، Sì Armani. هذه Sì الليمونيه، شحال من واحد تيسولني على Sì. دابا كاين الفرق بين هاد الحمراء هذه وبين Sì Armani. هذه الليمونيه وهذه الحمراء، وكاينه Sì Passion Éclat. خذوا نتوما ديك الساعة اللي بغيتيو. Very Irresistible. D1 Gold ديال Dolce Gabbana. Kenzo Amour. Dolce Chain. Sexy Angel. Gucci Guilty راه كتعرفوها بزاف. Gucci Bloom. Scandal Gold. Gucci Bloom. Hypnotic Poison. ونمشيو ل Mon Guerlain. Mon Guerlain راه حتى هي واعرة. Hypnotic Poison. Incandessence ديال Lotus ديال Avon. So Elixir. و Vanille Noire. Vanille Noire من شنو نقول لكم، بارفان اللي كيبغوا البنات اللي كيبغوا ال vanille حتى هو زوين بزاف. و Vanille Noire حتى هو هنا نيت. بقاو ديما معنا. Idéal ديال Guerlain وال Elle ديال Yves Saint Laurent. Cherry in Japan اللي كتبغي البارفان حلو حلاوة. Candy Love. تاج Sunset Escada، هادي L'Interdit ديال 2018. Libre Yves Saint Laurent. Cinema. هادو كلهم دابا شبيهين ديال ال parfum l'original. ما نقولش لكم قداش. L'Interdit Intense. Libre Intense، هادو كلهم كاينين. Wanted Girl. Black Opium تكلمت لكم عليها. Ambre Nomade، هادي Ambre Nomade فيها ريحه العود هائلة بزاف، تقريبا راه شي 3000 درهم اللي كدير في l'original. Bella Nina Ricci. و Femme ديال Paco Rabanne. والقائمه طويلة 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 طويله. نخليو المفاجاة الفيديو الجاي ان شاء الله، اللي فيه العود وفيه العطر الرجالي unisexe، اللي وحده كتنسيك في وحده. هادو راه العطور العربية والعطور الفرنسيه، العطور الايطاليه، العطور اللي الثمن ديالهم غالي بزاف. هادو عطور الرجال اللي تقريبا كيفوقوا 80 نوع ولا 90 نوع اللي في المجموع ديال العطور اللي عندي في المحل، تقريبا 200 220 نوع اللي كاين تقريبا، منهم Déclaration، منهم Acqua di Parma، منهم La Nuit de l'Homme، منهم Y ديال Yves Saint Laurent، Chrome، Wanted Azzaro. كلها القائمة طويله. وكنصحكم تجربوا les parfums ديال زياد. والله العظيم البارفان ديال زياد بدون ما نبقى نشكر فيه، راه نتوما شكرتيه، تبارك الله عليكم. جنتلمان ديال 2017 راه جات، راه يلا تحطات هاد العشيه. Pour in Roma، Explorer، Dior، Hugo Boss، Boss Bottled، كاع les parfums، قائمة مازال طويله. وتبارك الله عليكم، وتنشكركم من المحل ديال زياد، تنشكركم بزاف وتبارك الله عليكم ولهلا يخطيكم. السلام عليكم ورحمة الله.